شو؟ كلها صار امس؟ اي والله هذا اللي صار. لك الله يكسر ايديك يا عبود الواطي، كل مشاكلنا من ورا راسه. طب ايش عرفكم انه هو؟ لك مو ترك الورقة تبعه على باب الفرن. يا اهالي حارة اللوز. مو زعيم؟ شو زعيم؟ مو زعيم. اسمعوني منيح، عبود الواطي الغدار عمل عملته امبارح مشان ما نفرح بعرس فارس. أنا نوري أبو الذهب بقلكن اليوم وبنفس الموعد رح يكون عرسه لفارس. وبدي طمنكم إني لا رح كل ولا رح مل إلا ألقط عبود وأقتله بإيدي هيك. الله محيي الزعيم أمين. الله محيي الزعيم. الله محيي.